Bonjour, اليوم معنا le nouveau Range Rover Velar, dernier né de la marque anglaise Range Rover, Land Rover. Bon, هادي عاد خرجت عندنا في المغرب في الموا دأكتوبر. حنا دابا في لا فان دو موا دأكتوبر وجينا نشوفوها. المهم هاد لافواتور هادي كانت على هذا فهاد الاخر، خرجت في صالون جنيف جو بونس و عجبات تقريبا كلشي. كاين اللي عجباتو كاين اللي ما عجباتوش، ولكن انا بور مو بيرسونيلمون طوموبيله زوينه ديفيرونت دوطخ رانج روفر. فاس اريير باغ اكزومبل ديزاين ديالها، المهم بور ديزاين تقريبا شويه كيشبه ديال الايفوك، ولكن جو فوا سي ان بو ديفيرون، سي با لا ميم شوز. شويه ديزاين ديالها ان بو فيتوريست، كتشوفها من البعيد وهذا كتقول سي با اون فواتور ديال 2017 غتكون اون فواتور ديال 2025. فوالا هادي العاديه، نوريكم الايرديناميك ها هي حداها. شفتو لا ديفيرونس ما بيناتهم؟ عندك البار شوك مبدل، بار شوك بلو سبورتيف. بيان سور سي لو بري قلت لكم 98 مليون 920 000 درهم. الجناب عندنا هنايا كولور برونز باسكو جو بونس غير لا كولور اكستيريور شويه بحال مارون بحال هكا. عندنا لي كوك ديال ريتروفيزور نوار، نورمالمون خاص يكون عندها لو طوا نوار. لي جونت كولور نوار. بيان سور لاريير عندنا اون ديفيرونس هنايا، تقريبا لا كولور نوار دومينانت لا فاس اريير، و لي بو ديشابمون كبار بارابور لهاديك اللي ما عندهاش كاع لي بو ديشابمون. هنايا عندنا لي بو ديشابمون. انايا بيرسونيلمون جو بريفير هادي، واخا طالعه شويه في الثمن، ولكن شوفها كتقول سي با اون فواتور ديال 2017 سي اون فواتور ديال 2025، ولكن فريمون ديزاين زعما شي حاجه تري فيتوريست. انا كنلاحظو ils ont ajouté de nouveaux matériaux، par exemple هاد لو نوار لاكي اللي ما كانش عندنا في دوطخ فواتور، عاد شفنا دابا في الفيلا. تقريبا هادشي كله غادي يولي جينيراليزي سور توت لا غام لاند روفر رانج روفر زعما دو مانيير جينيرال. هو الديزاين ديالو تري فيتوريست، زعما قلت لكم كيما قبيلات، قلت لكم ماشي ديال 2017 غيكون ديال شي 2025 2000. نوريكم ان اوتر كولور. انا لا كولور غريز جي بريفير لا كولور غريز باسكو كيبان الديزاين ديالها اكثر، وهذا بيان سور سي بيرسوناليزابل، كدير فيها الالوان اللي بغيتي. باغ كدير لها لو توا اون نوار و وين كتخربق من التحت وهذا وهذا. هنايا ما عندناش لو باك ايرديناميك، عندنا لو باك العادي. لو باك العادي بون لي جون يقولوا لي كتبان اني با سبورتيف، ولكن سي نورمال باسكو باقا لا فيرسيون ايرديناميك ديالها اللي كتساوي تقريبا 92 مليون بحال هكاك، ولكن باك ايرديناميك زعما توتالمون ديفيرون على العاديه. دايوغ حتى من اللور كتبان لا تروف بلو سبورتيف على هاد الاولى. بون هاد الموتور اللي عندنا هنايا سان 300 شوفو 6 سيلندر، و زعما تري بويسون. راكم عارفين لي موتور تاع لاند روفر جاكوار وهذا معروفين لا بويسونس تاعهم. لي جونت عندنا 21 بوس تشوفوهم مزيان. عندنا هنايا كولور اوني. عندنا لي فو لاد جو بونس، عندنا هنا سالك زينه لو سي ديالهم نوريهم لكم من بعد. عندنا لا كالوندر فيها بحال السي ماشي كرومي ولكن الومنيوم، مع هاد لي بتي ديتاي هنايا من الجناب تبينوهم زعما كتبين لا بريسيزيون. لي طوموبيلا خدموا عليها وتبحثوا عليها باش خرجوها لكم. هاي لا فواتور من قدام، زعما صراحه لا فواتور من قدام جو بو دير الا كان عندي زعما واحد لا فواتور غادي نقول لا فاس افون شويه زعما بوغ لو باك ستاندار. بالنسبه للباك ايرديناميك زعما مزيان سا باس، ولكن شويه بحال كتحسبها خاويه بزاف، زعما ما فيها لي محلولين بزاف. باغ كونطخ مثلا ايفوك ولا مثلا لورانج فوك، عندنا لورانج سبور كيحس بها مجموعه. هنا لا، هنا عندنا داكشي محلول بحال هكا وخاويه، زعما كانوا يعمروها بشي حاجه، ولكن هاد لو بروبليم كنلقاوش مع الايرديناميك في سباس بوستيف. بون اون فا باسي à l'intérieur de la voiture. شفنا les modifications. Bon, la voiture de la Velar
elle est située la gamme Range Rover entre l'Evoque et le Range Sport. نحاولوا نحلوا الفواتور من الداخل نشوفوها. نخليكم مع لي فوتو تاع لا فواتور ستاب من الداخل. شوفوا رونج روفر فيلار من الداخل كيما قلنا كاين دي تروك تكنولوجيك من برا بيان سور عندنا حتى من الداخل. دونك غادي نشوفوا اول حاجه بسم الله بعد نبداو. فاش كندخلوا كنلقاو نوفو فولون. هاد لي فولون شناهم في نوفيل فولفو بحال اس 90 اكس 90 سمحوا لي و اكس 60 حتى هي. بون هنا عندنا ان ايكرون ما عرفتش واش غيبان لكم ولا ما يبانش بلاتي كيفاش كيطلع وكينزل. بون هنا عندنا دوبل ايكرون. عندنا هاد ليكرون هذا سنترال. عندنا هاد ليكرون هذا الثاني بحال هكا. و بيان سور عندنا سكون عندنا لا بوط الفيتاس. و هاد لاكاز هادي كتحل بهادو البوطون تاع اللوغو. بون هذا واقيلا يرجع. كاين لا فيناس كاين طوموبيل زوين. ليكرون شعل هانتوما هنا كيما قلت لكم. كاين دي تروك دابا في دي فونكسيوناليتي مقدروش يخدموا دابا حتى نكونوا تكون معنا لاكلي. ونقدر نشعلوها راه نشعلوها. ستاتيو فيكول مسيك تطلع بها الاوف رود ما توقع تطلع بها شي طريق ماشي كودروني باغامتر. المهم كاع تو سكي كونسيرن ستاتيو فيكول كاع البارامتر ديالها كلشي عندنا اوتوماتيزاسيون ديال كلشي هنا. هنايا ستان بوست ملتي ميديا. دونك نوريكم كيفاش. هنايا عندك المنيو عندك نافيغاسيون الميديا تليفون دوني كلشي لي كاميرا كلشي مود فواتوريي. الا كان عندك شي شيفور ولا شي حاجه اكليراج دومبيونس عندنا في هاد لافواتور غنشوفو شي خدمه معاها دابا. هانتوما عندنا تقريبا 4 عندنا عندنا 10 ديال لي كولور لانيماسيون. فوالا هنا لو كرون بارتو. لا سور بيكور هنايا ما كايناش مثلا في اورانج سبور. هذا ستان بوان دو بلوس. لاكي نوار لاكي كناش كنشوفو في لي رونج روفر من الداخل. حنا دابا شفناه عاوتاني الكرون اون فوا سيان ديتريس. لو فولون اللي عجبني بزاف. لو فولون عشان يبان لكم هنا لو نوار لاكي ما تيبانش هنا دابا لي بوطون ولكن ملي كتشعلها بالليل ولا دابا كاع في النهار غتيبان لك. الا قدينا نشعلوها راه غيبان لكم. غنحاولوا نشعلوا ليكرون. عندنا عشان هنا ان ايكرون سمحوا لي نسيت. عندنا ان ايكرون ديجيتال كيبين لك لا فيتاس ستاتيو ديال الفيكول كاع المعلومات اللي احتاجها اوطون كو كوندكتور. بون دابا غنشعلوا ليكرون نشوفوا شنو عندنا هنايا شنو فونكسيوناليتي. ما تقولش زعما غير لوروب راه دخلوا كلشي. هانتوما راه كاين الجزائر كاين لي بيز عرب. هاهي الا مشيتي عاوتاني كتلقى امريكان. المهم زعما نافيغاسيون تاعهم شاده كلشي. جو بونس هادشي دايرين اون كولابوراسيون افيك جوجل مابس. دابا سي بون شوز. دابا نرجعو مثلا هنايا نرجعو بلاصتنا. المهم مزيان. تليفوني بيان سور كلشي راكم عارفين هاد القضيه دابا ولا هادشي عندنا عادي في الاوتوموبيل. عندنا سميتو ان كازي هنايا سكون ابل لي بواني بدلوهم على الرونج فوك رونج سبور هذا اللي كانوا كيديروا هنا لتحت. دابا عندنا هنايا و ان ستيل زويون و بلي فونكسيونيل بالنسبه ليا. زعما كتستعملو بحال هكا الطون كتخرج. كاينه واحد الفونكسيون اللي عجبتني بزاف وفكرتني في لي بي ام وجاتني احسن من لي بي ام. داك الجيستيو ديال البي ام باش كتزيد الصوت ولا كتنقصو. و جو فيان دو لو ديكوفرير اللي هو سي عندنا الصوت كتبغي تزيدو مثلا في البي ام عندك ان كابتور هنايا ياك. المهم كاين اللي تيقول الغاز ما كاينش هنايا كاين هنايا. كدير مثلا بحال هكا كدير بحال هكا وكيتزاد الصوت. هنا لا اش دايرين لك في هادو لاكي كتزيد الصوت اللي بغيتي. هانتوما بالنسبه ليا سي بلو براتيك كو سيستم دي بي ام. سي بون شوز. الكرون بارتو البوازري زعما فريمون هاد
les dernières Land Rover زعما حسنوا ce qu'on appelle حسنوا النيفو تاعهم. زعما ils ont progressé في le niveau. البوازي دابا عندنا مزيانه، شحال هادي كاع ما كنا كنلقاو بوازي كنا كنلقاوها في الفوك، دابا راه عندنا حتى في الفيلاغ ان شاء الله. بون فوالا كيما قلت لكم هنايا عندنا كولور جون نديرو الروج باش تبان، ها هي كتبان لاحظتوا، ولكن سي با تري كلير. نشوف واش وقيلا في البارامتر مشيت تقلب شي غادي يبان لك، هنا ما كيبانش مزيان، وقيلا قلب شي بارامتر يبان لك مزيان. بون هنايا قلت لك المولي ديالنا هو هذا. La chose que j'ai aimé faire de la voiture, c'est que on a la navigation dans les pays européens, parce que l'Europe, les voitures à partir de l'Espagne. La plupart des voitures تمشي مثلا l'Espagne ما كتلقاش ce qu'on appelle ما كتلقاش la navigation. مثلا عندنا مثلا لا فيل طريفة، اجيسيراس، لي روت ديالهم، الشوارع، كلشي عندك هنايا. A7 اوتوبوت A7 عندك كلشي هنايا، وماشي غير هنا عندنا حتى في الفيلا، وان شاء الله نلقاو واحد عاوتاني حتى في الايفوك علاش لا. بون هادي هي لا فواتور من الداخل، سميتو ريتروفيزور فريمليس ما فيهاش الجناب بحال شفناه في الفولكسفاغن في الاودي وداكشي كان مزيان. لي سياج مصاوبين دو مانيير ارتستيك، كتشوفوا هنايا اللي شفتوا البلاصه هذه مثلا الغيطونبل هذا كيبان لكم الدرابو ديال لونجلتير، الدرابو ديال الانجليز، و سيري بيكولور. عندنا هنا لو نوار و لو طابا كولور طابا. هنا الطومله من اللور، وهنا بيان سور اوفرتور بانوراميك هنايا مزيان. هذا بيان سور كيتسد، وكاين جوبونس كيتسد دو مانيير الكتريك بلاتي نشوفو، معرفتش sûrement كيرجع دو مانيير الكتريك. وهذه هي لا فواتور اون جينيرال. نحاولوا نديماريوها لكم، سمحوا لنا على لافوت. Bon, pour les places arrière, c'est juste. On peut mettre ici 4 doigts, c'est juste. Ou en plus de ça, le siège avant مريقلي على حسابي في الطول ديالي 176. دونك على الحساب ديالي هنايا لي باف عاوتاني فيهم ديك القضيه ديال الطابو ديال الانجلتير، دو سكون ابل ديال الزاج كتهبطوا هذا. هنايا لا لوميير دانيماسيون كيبانت لكم هنا روج، باسكو لي زاربيس روج، هي حتى السيت ديالها كتبان. لي زايراتور عندنا هنايا، كنت بغيت انهم يكونوا هنايا ولكن ما عندناش. شنو عندنا عاوتاني؟ وهذه لا فواتور من الداخل كتبان بزاف من القدام. انا بيان سور اكو دور هنايا فيها دو بورت كوبلي. المهم عندنا هنا كلشي. المهم الطومبله من اللور عاديه، كتبان بزاف من القدام. ها هو القدام عاوتاني، صراحه تحفه. رانج روفر لا مارك رانج روفر زعما دارو ابداع. بون هادي هي grosso modo نوفو رانج روفر فيلا. نتمنى ان يكون عجبكم لا فيديو، ما تنساوش ديروا لنا دي لايك دي بارطاج لا شين ديالنا. nous sommes des débutants, on a besoin de votre support. Donc نشوفوا في une autre voiture ان شاء الله، un autre essai مع شي voiture اخرى، que ça soit sport ولا luxueuse ولا voiture عاديه. السلام عليكم.